الحسيني على طول لزياد عيسى، زياد عيسى المساندة والمتابعة لزياد عيسى على الارض على طول خطيرة، نرجع ورا خالص الى طارق وائل، طارق وائل يا طارق عبد الله، ربيع جاد ناحية الشمال على الارض على طول خطيرة، العمراوي، العمراوي حاول يعدي يمر، العمراوي يا سلام يا سلام يا سلام، العمراوي، العمراوي بيحرز الهدف الاول ويحط القمصان الحمراء في المقدمة، القمصان الحمراء في المقدمة يا احبائي الكرام. الرمز والاتحاد واحد، الكرامة لا شيء حتى الان في هذه المباراة المصرية. على الارض على طول الكره مرة ثانية، اهو هتشوف ونتابع على الارض، هتشوف واحدة خطيرة، عبد الله هلال، عبد الله هلال هو بيحاول يعدي يمر، خطيرة عبد الله هلال، عبد الله هلال، لكن ال tackling على طول مد ركنيه، ركنيه من ناحية اليمين لمصلحة الكرامة احبائي الكرام، من ناحية اليمين. ركنيه من ناحية اليمين لمصلحة الكرامة احبائي الكرام، خطيرة لكن تطور الكورة وتبقى رمي التماس من ناحية اليمين. ماذا يخبي لنا القدر احبائي الكرام؟ ماذا يخبي لنا القدر في هذه المباراة احبائي الكرام؟ هنشوف ونتابع هنا المتعة والاثارة. يا سلام على الارض على طول الى ناحية اليمين لزياد، زياد على طول بيحط الربيع، ربيع بيرجع ورا الى انور الزرعي، الزرعي خطير على الارض لزياد مرة ثانية، خطير انور الزرعي، انور الزرعي لزياد في اقصى اليمين. يا سلام يا سلام، خطيرة خطيرة، لسه فترة جنس النصر احبائي الكرام، لكن طبعا الاتحاد، المرد والاتحاد، المرد والاتحاد احبائي الكرام في المقدمة حتى الان. هنشوف ونتابع هل يا ترى الكرامة، الكرامة يتعادل ويخش في الاجواء على طول، خطيرة خطيرة على طول بيحط الانور للفرعي لزياد، زياد اهو من ناحية الشمال بيحاول يعدي المر، بيحط لمحمد الحسيني، الحسيني ناحية اليمين على طول الى ربيع، ربيع لزياد مرة ثانية، زياد لربيع مرة ثانية، لكن يا كابتن محمود يا جلال، كابتن محمود جلال نسبة الاستحواذ طبعا الرمز والاتحاد بنقول 53% مقابل 47% الكرامة، لكن العبرة بالخواتيم يا كابتن حمدي باسيل، العبرة بالخواتيم وليس بنسبة الاستحواذ. هنشوف ونتابع هنا القوة، هنا الإثارة على طول مقطوعة، العمراوي، العمراوي بيحاول يعدي المر، خطير العمراوي يا سلام، بيلف حوالين نفسه ويحط ناحية اليمين الى اللوزي، اللوزي على طول الى زياد ناحية الشمال، زياد مرة ثانية لربيع، ربيع تصويبه من نص الملعب، يا سلام، خرم الجميل، خرم الجميل بيتقطع على كورته ويحولها الى ضربه ركنيه من ناحية اليمين. اللوزي على التنفيذ، اللوزي اللوزي على التنفيذ احبائي الكرام، والضربه الركنيه، ربيع، ربيع على التنفيذ خطيرة مرة ثانية، ركنيه، ركنيه من ناحية اليمين لمصلحة طبعا الرمز والاتحاد احبائي الكرام، خطيرة خطيرة تدور الكورة، زياد، زياد بيحط للوزي، اللوزي بيحاول يعدي المر، بيرجع لزياد مرة ثانية، زياد بيحط ناحية اليمين خطيرة، احلى على طول استلام وكنترول، العمراوي، العمراوي على الارض على طول احمد شميس، شميس عاوز يعدي يمر شميس، لكن بيحضر على الكرة ويحقق، هو بيحضر على الكرة طبعا فاول، مدي فاول سبعة صح كده، وضربة حرة مباشرة لمصلحة الكرامة احبائي الكرام. حمادة فريد على الارض على طول خطيرة ناحية الشمال، عاوز يعدي يمر، يا سلام، ابراهيم جمعة رقم 9 مقطوعة الكورة الحسيني، الحسيني بيحط على طول انور الزرعي، الزرعي على طول للعمراوي ناحية الشمال، العمراوي يحاول يعدي يمر، العمراوي ناحية اليمين على طول الى ربيع، الى زياد، زياد مرة ثانية، يا سلام، مفيش طبعا الكورة، فقدان الكورة خالص اهو طبعا، استلام وتسلل على اعلى مستوى طبعا فريق الرمز والاتحاد حتى الان. هنشوف ونتابع هنا القوة، هنا الاثارة، هنشعر، يا سلام يا سلام ربيع، هوبا والعرضيه، العرضية عبد الله هلال، هلال عاوز يعدي المر على طول مقطوعة الكورة، رجع ورا لزياد، زياد الخطير من ناحية الشمال، اصبر يا ستار، على طول خطيرة تطلع الكورة لزياد مرة ثانية، زياد، زياد خطيرة ناحية اليمين، هيعمل ايه؟ انور الفرعي، يا سلام يا برع، يا سلام يا سلام يا برع، من فوق العرض على طول تطلع وتبقى رمية مرمى من ناحية اليمين لمصلحة طبعا فريق الكرامة. الكرامة متاخر بهدف حتى الان يا حبايبي الكرام. هل يا ترى التعديل. هنشوف التابع خطيرة، نفس الكورة مرة ثانية محمد الحسيني لكن طويلة لخرب الجميل، خرب الجميل بيحط واحدة طويلة يا سلام، استلام كنترول ابراهيم جمعه، اهو حمادة فريد عاوز يعدي يمر، خطيرة خطيرة تدخل الكورة مقطوعة على طول الى دكتور محمد رضا، محمد رضا بيحط لحماده فريد، محمد رضا على طول الى عبد الله هلال على طول خطيرة ناحية الشمال يا سلام، استلام من النجار بيحاول يعدي يمر، خطيرة خطيرة لكن مقطوعة مقطوعة على طول الى ربيع لزياد ناحية الشمال الى رمزي والاتحاد حتى الكرام، واحدة كده بدون ايه ولا سبب ولا تبقى رمي الثلاث الناحية الشمال. رمي الثلاث من ناحية الشمال خطيرة مقطوعة كورة تدخل مرة ثانية لكن دي فاول وضربه حره مباشرة من ناحية اليمين لمصلحة طبعا الفريق الرمزي والاتحاد. هو نشوف ونتابع على الارض على طول. العمراوي استلام وخطوات رجع لزياد، زياد الباك الشمال وهو زياد بيحاول يعدي المرة خطيرة لمحمد الحسيني، الحسيني مرجع ورا خالص هنا حارس المرمى طارق وائل، طارق وائل على الارض على طول تدخل الكورة في دفع كده فاول وضربه حره مباشرة من ناحية اليمين لمصلحة طبعا الرمزي والاتحاد اللي ما يزال متقدم بهدف حتى الان. على الارض على طول تدخل الكورة مرة ثانية محمد الحسيني، الحسيني بيحط لزياد ويغير اللعب ناحية الشمال، على الارض على طول خطيرة لكن تدخل الكورة وتبقى رمي التماس لمصلحة الرمزي والاتحاد. على طول هنشوف ونتابع واحدة طويلة واماميه وعاليه خطيرة خطيرة يا ستار، طالع على طول قرار الجميل، خطيرة خطيرة يا خلاص خطيرة لكن السمك على المرة،